السلام عليكم، مرحبا بكم. صلوا على الحبيب عليه الصلاة والسلام. ونقولوا شحال نعملوا اليوم طعام مرقة بيضاء، ولكن اليوم بالبكري بنة الأعراس حاضرة. طعام عاصمي على بالنا يجي بالغلمي ولا بالدجاج، ولكن اليوم حبيت ندير لكم بالبكري بنة الأعراس. أكيد كما قلت لكم شوفوا معايا هذيك المرقة درناها بالبكري ولكن بيضاء وصافية. كيفاش جينا صافية؟ كي تدخلوا المطبخ وتشوفوا السر تاعها كيفاش نعملوها. اما الطعام تاع اليوم مفتوح، درت لكم déjà فيديو كيفاش تخدموا طعام. اليوم بازيت لكم بزاف على المرقه كما قلت لكم باللحم بكري. لمسه العاصميه كي ندخلوا نشوفوا كيفاش نديروا هذاك المزهر في الطعام. اكيد المزهر هو اللمسة العاصميه تاع الطعام الابيض ولا الرشته. يلا جوزوا معايا المطبخ، toujours راكم مع شاف نبيلة، شوفوا اسرار هاد المرق كيفاش جانا ابيض. نقولوا بسم الله بارك الله. مرقتنا مرقه بيضاء اليوم. بسم الله نديرو جوج مغارف تاع زيت. بسم الله هادو زوج. اليوم معنا لحم بقري ماشي غلمي. نديرو اكيد السمن، نخلو السمن تاعنا يذوب والزيت يسخن. يلا السمن ديالي داب والزيت سخن، نجيب اللحم ديالي. بسم الله شايفكم انتوما voilà، خليه يدو هذيك اللون وهذيك البنه. voilà خليه نقلبوه. بسم الله طعام درتو شحال مرة معاكم، تلقاو حتى فيديو وحده. نحطو بماء سخون، اكيد درتلو الملح ديالو يشرب هذاك الماء سخون، درتلو الزيت وخليته يرتاح. اليوم عندي طعام مفتول، voilà ما حبيتش نكبر عليكم ونطول عليكم الفيديو، قلت اليوم ندير معكم المرق وحده، مع اني درت لكم عده مرات المرق الاحمر ودرت الابيض. اليوم حبيت ندير لكم الابيض باللحم بقري. voilà نخلوه برك يزيد هذاك اللون مليح باش نديرو البصل تاعنا. الطعام تاعنا ها هو شوفوا ما شاء الله، دابا مشمخ برك بالماء سخون، مازال كاع ما فورتوش، غير ندير المرقه ونديرو ايفور. voilà اللحم ديالنا تحمس مليح، السمن والزيت. نديرو البصل، جوج حبات كبار بزاف، مرقه بيضاء تحب البصل، هي اللي تلبينا المرقه. كملوا معايا الفيديو الاخير وتشوفوا السر اللي نديرو مع الاخير في هذه المرقه. نخلو البصل ديالنا دوكا يتحمس بالطبع على نار قليله اكيد، ولا يذوب ويتحمس بالطبع هذاك البصل. نغطيوه بسم الله والله يذوب. انا الحميره ديالي تعودتوا علي اني نشمخها ونطيبها، راهي مشمخه وطيبة. نخلو برك اللحم تاعنا دوكا يتحمس بالطبع مع هذاك البصل. بسم الله شوفوا الطنجره ديالنا تحمس مليح مع داك اللحم مع البصل. كما نعرفوا المرقه بيضاء تحب اللحم غنمي وتحب الدجاج، ولكن درناها اليوم باللحم بقري. هكذا تحب دير طعامها مرقه بيضاء باللحم بقري تعملوا. يلا بسم الله دوك واش ندير؟ عندي عويه تاع قرفه اكيد مغسول، فلفل اسود فلفل ابيض، يعني رشه رشه، والملح. voilà دوكا نمرق بماء سخون اكيد. بسم الله voilà قسمي ضغط هذاك اللحم ديالنا. الحمص تاعي تعودت عليه اني نشمخو ونطيبو ونكونجليه، يعني راهو واجد. الخضرة ديالنا ما نديرهاش دوكا. voilà شوفوا المرقه تاعنا هاكي اللحم بقري وجات بيضاء، الله الله في هذاك الوجه. نعطيكم برك تدبيره، اذا شكيتو انا اللحم ديالي وكرف يعني طياب، ولكن كان شكيتو ان اللحم تاعكم عاصي وشارف، ديروا جوج مغارف تاع inox تاع اكل، يعني دوك نوريكم كيفاش ديروهم هكذا، باللي اي وحده عندها لحم بقري عاصي ولا شارف يطيب لها بلا la cocotte الا في الطنجره. voilà جوج مغارف اكيد نقايه مغسولين تاع الاكل عادي inox، ولا العظم تاع التمر، يعني عظمه زوج عظمات تاع التمر تحطيهم يساعدوا الطياب تاع اللحم ديالك تاع البكري. انا اللحم ديالي على بالي طياب، عندي boucher واحد شي عليه يعني ثقة، ولكن نعطيكم تدبيره فقط. نخلو اللحم ديالنا يطيب، نغطيوه اكيد. بسم الله الطعام تاعنا اكيد راهو يفور، وقرن تاع الحار اكيد من الفوق باش تعطينا هذيك البنه. طعامنا اليوم كما قلت لكم مفتول. بسم الله واش ندير دوكا؟ ندير الخضرة ديالي. بسم الله انا الخضرة تعودتوا عليا، يعني ما نقسمهاش وقت التقديم باش نقسمها. في العراس درت لكم déjà vidéo، يعني الخضرة نطيبها وحدها، ندي من المرق صح تاع اللحم ولكن نطيبها وحدها. تاع الدار هكذا الخضرة ديري قيس ما احتجتي، voilà هكذا، ونخليها غير طيب الخضرة. اكيد نحيها ونخلو اللحم تاعنا يطيب. شوفوا داك الوجه، ربي يبارك. voilà الحميصه تاعنا طيبه، ماشي دوكا نديروها نغطيوها. بين البقري نعطيكم ملاحظه، يطيب على نار قليله. بسم الله، نحو الخضرة تاعنا. بسم الله. دوكا واش ندير؟ مادام اللحم تاعنا طاب نروح نصفيه ديك المرقه بصل. تعودتوا عليا اني اكل تقليدي تقريبا تاعي كامل يتصفى، نتبع طياب جداتي ربي يرحمها وبابا. voilà شوفوا مرقه تاع الطعام، الله الله، بالبقري وجاتنا مرقه بيضة. يلا نكمل نحي كاع القرعة تاعي بالخضره. الخضرة نحيناها، دوكا واش ندير؟ نحي اللحم نصفي المرقه تاعنا في الكسكاس. بسم الله. صفيت هنايا المرق ديالي، نحط الحار. بسم الله. حميصه قلت لكم طيبة. voilà شوفوا المرق تاعنا ربي يبارك بالبقري وجا ابيض. دوكا واش راح ندير باش ندهن الطعام تاعي؟ نحي من الوجه تاع المرقه ديالي. هنايا عندي الزبدة ونحي له الوجه تاع المرقه. بسم الله. شوية منه ندهن به الطعام. voilà نزيدلو بنه على بنه، شوية برك من الوجه ديالو، هذا كافي. نخرج الحميصه زدت البنه تاع المرق تاعنا. طيب الطعام تاعنا خلاص، التفويره تاعو الاخيرة. جبنا شوية من الوجه تاع المرقه الزبدة، وعندنا رشه خفيفة تاع مزهر. بسم الله. voilà ندهنو الطعام تاعنا، طعام وعليه الكلام. كمل انايا ندهنو كامل. بسم الله. طفيت على المرقه تاعنا. شوفوا ربي يبارك هذيك المرقه كيف جاتنا، كما قلت لكم بالبقري وجاتنا بيضة. الله الله، شوفوا داك الوجه ما شاء الله، مرقتنا بزاف شابه. يلا دوكا نتلاقاو في صحن التقديم. الطعام تاعنا وجاهز حاضر، درنا بقري كنتو معايا فيه خطوة بخطوة. اللمسة العاصميه اكيد موجودة، هذيك القطرات تاع المزهر زادت له بنه على بنه، ومرقتنا بيضة. شوفوا درناها بالبقري ولكن مرقه بيضة، وكي شفتوها صافية قلت لكم هذيك السر تاعها. يعني شهيتكم في الجنة وسمحونا كي شهيناكم. لبسة الاعراس حاضره، دمتم بخير وصحة وعافيه، والسلام عليكم. سلام.